من المشاهدين طلبوا من الملائكة تمرق هالشكة على خير وما يفك ناصر رقبته ب splash. صوتوا لناصر على الأرقام اللي عم تشوفوها قدامكم على الشاشة، وما تنسوا تزيدوا الرقم 9 الخاص بناصر.